أقول لك إياها وأعطيك إياها من الآخر، أنا ما أحبك ولا أكرهك، أنت ما تعني لي شيء أبدا، صفحة وانطوت. لا تتلف أعصابي، لا ترفع ضغطي في ظنونك، حتى بينك وبين نفسك، حتى بالأفكار اللي تشاركها نفسك، لأني أنا من بعدك حزين وتعبان، ولله الحمد الله كريم. حواليني وايد ناس يشيلوني بعيونهم، حواليني وايد قلوب تتمنى لو أنها هي تعيش بقربي دقيقة، فما بالك لو هديت هالعمر كله. شكرا على ظنونك السخيفة، بس إياك أن أنت ترفع ضغطي المرة الجاية، لأني أكره بأن ينظر لي بنظرة المسكين. لا تشفق على حالي، اشفق على حالك، لأن كان بين يدينك إنسان يساوي درة ثمينة، ويحق لي أشوف نفسي بهذا المنظر، وانت اللي خسرت.